المحله وطلع سد الباب ومسح البصمات وراح لهله. ليش مسح البصمات؟ غير حرامي. حتى الحين يابا شوف اخلاق قبل. طبعا يا بالتربية يا عمي، واحد يحب الثاني، اكو طيبة، اكو نفس السالفة هاي صارت وياي. شلون؟ صاحبي يابا مقشول البيت كله. زين. اما عنده يطلع طاخ بكيس. ايه. شال الكيس شافه ثقيل. اكيد فلوس بيه. ايه. فتح الكيس هم لقى طوز ابيض. حلو. سوى هيك ضاقه. ملح؟ لا. ها. دوره طلع شكر. ايه. انخمد بمكانه مات. لا مو خوش خبر والله. هسه وين هو؟ هو هسه بالانعاش. بالانعاش. هسه قلت مات. منو؟ انت مو قلت مو مات. قوله، مو قوله طلع السكر برازيلي. مو كلش يعني يصير بي. إيه. بس عمي هسه وين قبل وين فرق. عمي سوادي الحرجي. خير يا عمي سوادي. عمي هوبي الشرطة يركضون وراي. شرطه يا تعال تعال. وين جوا؟ وين زبوني؟ مالك علاقة. اصعد بالبرج. يا ابو الريج. هنا خلي طب احسن. بس نسوي هذا. والله ما ادري. احد يحكي يا ولد. على واحد. قاعدين صار ساعة كل شيء ما بدنا نسولف. ما فات منا؟ لا لا لا. ما شفنا شيء. جزء غير دربونه. اخاف عليه. لا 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 تدورون على من؟ على من؟ ندور على واحد. ها ما فاتنا. لابس فانية بيضاء؟ لا لا بيضاء. لا احنا كلنا نبقى يمكن. لا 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 بالحر عن ايش بيك؟ الزم لسانك. استريح اشرب شايات. لا احنا نترخص ندور عليه. يابا حتى ترتاحون تدوروا القهوة روحوا حتى قلبهم يرتاح. قابل بايقين احنا. لا ايش بيك؟ على من تسولف صار ساعة احنا. ليش هاي المرجيه منك؟ ليش مو انا دخيل عندك؟ رحم الله والديك. روح جودي روح روح الله وياك. مستواك ده تحكي عن النخوه والطيبه والايد بايد. هو صوتي هو الاخبار ما عرف يختل، قلنا له اختل. لا هو بي لا هو بيزعلك. زمو؟ هو بياخذوه هسه والله ايش راح يصير بيه؟ ليش ليش؟ يا بس هسه مو انت خليتوني ترى اكو سالفة عن نفس الموضوع هذا. سالفة ايش النوم؟ سالفة ايش؟ هسه اللي اقول لكم اني مرة من المرات سلم. تعال تعال. منو؟ وياك. عمو. لك؟ شنو؟ ايش عندك واقف هنا؟ مو هذا بيتنا واقف باب بيتنا. بيتكم ما شاء الله. واحد اثنين. ومن يقول هذا بيتكم؟ اجيب لك السند. لك شو بدي يعني؟ موظف ما ضريبة، خمم موظف ما ضريبة. لا عادي تعال هنا. عمو شو بدي موظف ما ضريبة اني؟ خمم موظف ما ضريبة. طلع فلوسك لك. عمو ما عندي فلوس اجيب لك مال سند مال طابو ودي. لك ايش بليتني بسند الطابو؟ ايش بليتني؟ لك عمو فلوسك احسن لك. دقيقة عمو خلينا نتفق من البداية ما نتجاوز واحد على الثاني، لأن أنا أؤمن بلغة الحوار، دائما لغة الحوار تفضي إلى نتائج. تؤمر بلغة الحوار، أنا آسف آسف واحسبها علي. طلع فلوس لك؟ طلع فلوس؟ عمو هاي صدق لو شقة؟ لا صدق. والله عبالي شقة. طلع فلوس. ما عندي. طلع فلوس. طلع فلوس. دقيقة. طلع فلوس. طلع فلوس. طلع فلوس. عم طلع فلوسك. عمو أنا بعدني أؤمن بلغة الحوار. بعدك؟ بعدني. ما شاء الله. دخلها. ولف الغدار يطلبني بثار ومخليلي باب الدار كم حجار. اقعد اقعد كم حجار. اقعد ما تعبت ترى ومليت. امشي نقعد باي coffee shop. اروح اجيب لك مي عطشتي؟ ما اريد مي. زين اخلي امي تسوي لك كعك وشاي. ما اريد. وين قاعدين احنا؟ امشي باي coffee shop ننشب ونقعد شوية نحكي. هو شكو بالشوفي كوب خوب اجيب لك كابتشينو. تعرف كابتشينو؟ يعني تعرف لغات؟ لا بس لغة واحدة. شنو هي؟ لغة الحوار انا اعرفها. يعني لغة الحوار فرنسي انجليزي الماني؟ لا يعني ما احب الطلايب. لذلك ما تريدنا نروح لل coffee shop. بس عندنا. إيه ليش حبيبي شلون نتفاهم شلون نحكي؟ فين؟